Bonjour mes amis, dans cette vidéo on va apprendre à décrire une personne, un animal, un lieu et un objet. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا كيفاش نوصفوا إنسان، حيوان، مكان وشيء. Alors في كل مرة غادي نوصفوا عنصر من هاد العناصر الأربعة اللي ذكرت غادي نديروا الطريقة كيفاش كنوصفوا ومن بعد غنعطيكم مثال على هاد الوصف. بالنسبة لي مازال ما دوزوش الفرد الرابع فغالبا غيكون عندكم موضوع من هاد المواضيع على حسب فين وصلتوا في الدروس. وبالنسبه لا برودكسيون اكريت فانا ما كنعطيكمش هنا برودكسيون اكريت تمشيو تحفظوها واجده. هنا انا عطيتكم امثله مع الطريقه اللي كنوصفوا بها كل عنصر. فمثلا الوصف ديال الانسان كيختلف على وصف حيوان، كيختلف على وصف مكان ولا الوصف ديال الشيء. اللي خاصك تاخذ من هاد لا فيديو هي الطريقه كيفاش كنديروا الوصف. يعني مثلا الا خدينا الوصف ديال الانسان، الا تعلمتي الطريقه الصحيحه كيفاش كنديروا فما غاديش يكون عندك مشكل توصف اي شخص كيف ما بغى يكون. نفس الشيء بالنسبه لا ديسكريبسيون دان انيمال دان ليو اي دان اوبجي. الوغ اول حاجه غادي نبداو بها هي لا ديسكريبسيون دون بيرسون، كيفاش كنوصفوا واحد الشخص. الوغ باش نوصفوا شخص كنتبعوا ثلاثه ديال المراحل. كنبداو بالبورتري فيزيك، يعني كنوصفوا هذا الشخص جسديا. من بعد كنديروا لا توني فيستيمونتير، الملابس كيف ما كتشوفوا. دونك جو ديكري سون سا توني فيستيمونتير. وفي الاخير غادي نهضروا على لو بورتري مورال، يعني كيفاش كيتعامل هذا الشخص مع المحيط ديالو. ودابا غادي ناخذ مثال على هاد لا برودكسيون اكريت. يعني الا تعطاكم في الفرد مثلا une برودكسيون اكريت على لا ديسكريبسيون دين بيرسون تقدروا تاخذوا افكار من هاد لا برودكسيون. الوغ غادي نبداو. مون امي انتيم سي لا بلو بيل في او موند. دونك صديقتي المقربه هي اجمل فتاه في هذا العالم. Elle est charmante avec ses joues rondes. هي فاتنة بخدودها الدائرية. ses yeux verts عيونها الخضراء et son regard وبنظرتها. لاحظوا هنا استعملنا les adjectifs بحال مثلا charmante, ronde, vert. Ses lèvres roses sont vraiment magnifiques. شفاهها الوردية هي فعلا رائعة. نقطة. الوغ هنا كنوقفوا مع لا ديسكريبسيون دي بورتري فيزيك. هنا غادي نوقفوا مع الوصف الجسدي. لاحظوا الكلمات اللي استعملنا باش نهضروا على لو بورتري فيزيك. تقدروا تستعملوا كلمات اخرى طبعا، ولكن هنا بالنسبه لهذا النص فاستعملنا هنا بل جميله. استعملنا لي جو يعني الخدود، لي زيو العيون، لي لافغ دونك الشفاه. فوالا دونك هادو هما الكلمات اللي استعملنا باش نهضروا على لو بورتري فيزيك. دابا غادي ننتقلوا لا توني فيستيمونتير. Elle aime porter un pantalon en jean. Donc هاد الفتاة كيعجبها تلبس un pantalon سروال جين en jean. لاحظوا هنا استعملنا لو كومبليمون دو نون en jean. Une chemise blanche donc قميجة بيضة blanche. لاحظوا هنا l'adjectif blanche et des baskets ou des espadrilles ولا كنقولوا des baskets يعني السبرديلة. وهنا غنكون وقفنا عاوتاني مع لا ديسكريبسيون دو لا توني فيستيمونتير. دابا اللي بقى لنا هو لو بورتري مورال. Alors mon ami est très gentil surtout avec moi. Donc صديقة ديالي لطيفة خصوصا معايا. Si j'ai besoin d'aide, elle est toujours prête à m'aider et à me donner la meilleure solution pour mes problèmes. وإلا كنت محتاجة للمساعدة فهي دائما مستعدة باش تعاوني وتعطيني الحل الأفضل للمشاكل ديالي. فوالا الوغ هكا نكون درنا لا ديسكريبسيون دون بيرسون. كنبداو بلو بورتري فيزيك، موراها لا توني فيستيمونتير، عاد لو بورتري مورال. وكنستعملوا لي زادجيكتيف لي كومبليمون دو نون. وبالنسبه لي فيرب كنستعملوا لو فيرب اتر اي لو فيرب افوار. ودابا ننتقلوا لا ديسكريبسيون دان انيمال. كومون ديكرير ان انيمال، كيفاش نوصفوا حيوان. الوغ اول حاجه اون انديك سا كاتيجوري، يعني كنحددوا النوع ديال هذا الحيوان، واش كينتمي مثلا الاسماك، واش كينتمي للطيور الى اخره. تاني حاجه اون ديكري سون كور، كنوصفوه جسديا. ثالث حاجه بارلي دو سون مود دو في، يعني كنهضروا على الطبيعه ديال الحياه ديالو كيفاش كيعيش هذا الحيوان. واخر حاجه انديكي سا نوريتور، يعني غنهضروا على الاكل اللي كيتغدى عليه هذا الحيوان. ودابا غناخذوا مثال على هاد لا ديسكريبسيون دان انيمال. الوغ غادي ناخذوا كمثال لو لابان الارنب. الوغ لو لابان اي ان ماميفير، هو حيوان كينتمي للفئه ديال الثدييات. il vit avec l'homme ou dans la savane، يعني الارنب كيعيش مع الانسان وكيعيش ايضا في الخلاء. لو لابان a de longues oreilles، يعني الارنب عنده اذنين طويلتين. une courte queue et une fourrure douce colorée. Alors une courte queue يعني ذيل قصير et une fourrure douce colorée يعني كيتوفر على فرو ناعم ملون.
وهنا غادي نكونوا سالينا مع لا ديسكريبسيون دو كور، يعني وصفنا لهذا الحيوان جسديا. دابا غنتقلوا لسون مود دو في، كيفاش كيعيشوا هاد لي زانيمو. الوغ لي لابان فيف اون جروب et doivent pouvoir courir et sauter. الارانب كيعيشوا في مجموعات et doivent pouvoir courir et sauter، يعني من الطبيعه ديالهم انهم كيجريو courir et sauter كينقزوا. Maintenant on va indiquer la nourriture du lapin. دابا غنهضروا على الاكل اللي كيتغذى عليه هذا الحيوان. Alors le lapin est un herbivore qui se nourrit d'herbes. الارنب هو حيوان عاشب herbivore اللي كيتغذى على الاعشاب، herbe de fruits فواكه، de grains الحبوب et de racines الجذور. alors هذه هي الطبيعه ديال الاكل ديال هذا الحيوان. دابا غادي ننتقلوا لديسكريبسيون ديال ليو، يعني كيفاش كنوصفوا واحد المكان. هنا الطريقه كتختلف شويه على الطرق اللي شفنا قبل. هنا كنعتمدوا على ان بلان، كنبداو بلو بروميي بلان، موراها لو دوزيام بلان، وفي الاخير لاغيغ بلان. الوغ غنشرح لكم شنو كنقصدوا بهاد لي بلان. الوغ فاش كنشوف واحد المنظر بغينا نوصفوه، دونك كنبداو بداكشي اللي كاين القدام، اول حاجه كتبان لينا القدام، دونك هذيك اللي كنبداو بها كنوصفوها. موراها داكشي اللي كيكون في الوسط لو دوزيام بلان، و لاغيغ بلان هو داكشي اللي كيكون في الخلف، يعني بحال الخلفيه ديال داكشي اللي كنشوفو. غنعطيكم مثال باش تفهموا اكثر هاد لا ديسكريبسيون. ناخذ مثال هنا ديال ان كارتي او حي. alors mon quartier est merveilleux, il donne sur une longue rivière. alors الحي ديالي رائع، كيطل على واحد النهر طويل، كيبغي سو لو سولاي، هاد النهر كيلمع تحت اشعه الشمس. alors لاحظوا هنايا درنا لا ديسكريبسيون دي بروميي بلان، يعني داكشي اللي كيبان لينا اول حاجه، يعني علاش كطل هاد او علاش كيطل هاد الحي. من بعد درنا en face de la rivière habite une dizaine de familles dans des simples maisons. هنا هضرنا على لو دوزيام بلان، يعني داكشي اللي كاين في الوسط، او لا en face de la rivière، يعني داكشي اللي كيقابل هاد لا ريفيير. دونك habite une dizaine de familles dans des simples maisons. هنا كيسكنوا عشرات العائلات في منازل بسيطة entourés de petits enfants jouent à la cachette. هاد المنازل مدورين بهم وليدات صغار كيلعبوا على كاشيت او لا كاشكاش. Derrière ces maisons se situent de hautes montagnes qui donnent une vue superbe pour ce quartier. يعني من مور هاد المنازل كتواجد جبال عالية de hautes montagnes qui donnent une vue superbe pour ce quartier، واللي كتعطي واحد المنظر رائع على هاد الحي. اللي خاصكم تركزوا عليه الا بغيتو ديروا لا ديسكريبسيون دال ليو هو اول حاجه هاد لو بلان اللي تبانا، لو بروميي بلان، لو دوزيام بلان اي لاغيير بلان، و تاني حاجه هما لي لوكاليزاتور. اهم حاجه هما لي لوكاليزاتور، بهم باش كنحدد المكان ديال كل عنصر من هاد العناصر. الوغ اول حاجه لاحظوا معايا في هاد النص استعملنا il donne يعني يطل، واستعملنا en face de في المقابل، واستعملنا derrière يعني وراء. الدور ديال هاد اللوكاليزاتور هو اننا نحددوا بهم الاماكن. بالاضافه للوكاليزاتور فلي كاركتيريزون ايضا ضروريين في لا ديسكريبسيون. شنو كنقصد بلي كاركتيريزون؟ كنقصد بهم لي زادجيكتيف، لي كومبليمون دو نون اي لي كومباريزون. وفي الاخير غادي ندوزو لا ديسكريبسيون دان اوبجي، يعني نوصفوا واحد الشيء. الوغ باش نوصف واحد الشيء كنتبعوا هاد المراحل. اول حاجه عندنا لا فورم، الشكل ديال هاد الشيء، من بعد عندنا لا كولور او لي كولور الالوان، من بعد عندنا لا ماتيير الماده اللي مكون من هاد الشيء، وفي الاخير عندنا لا فونكسيون اي الوظيفه ديال هاد الشيء. ناخذ مثال على هاد المراحل باش تفهموا اكثر. غناخذ مثال ديال لا فenêtre او النافذه. الوغ لا فenêtre دو ما شامبر اي ريكتانغولار، اي نافذه غرفتي مستطيلة الشكل. هنا كنهضروا على الشكل إلي ريكتانغولار. إلي دو كولور بلانش، يعني هنا كنهضروا على اللون ديال هاد النافذة أبيض. إلي فابريكي أون فير إي أون ألومنيوم، هاد النافذة تصنعت من الزجاج ومن الألومنيوم. الوغ هنا كنهضروا على لا ماتيير أو المادة اللي مصنوعة منها. Et maintenant sa fonction. La fenêtre a pour fonction l'éclairage, l'aération, parfois la communication verbale et la sécurité. الوظيفة ديال هاد لا فenêtre أو النافذة هو الإضاءة l'éclairage, l'aération تهوية، parfois la communication verbale يعني تقدر تكون وسيلة للتواصل، et la sécurité وتقدر تكون أيضا وسيلة للحماية أو الإغاثة. وهكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. نتمنى تكونوا استفدتوا، ونتمنى لكم
حد موفق في الفرد ونقاط مزيانين وعطلة سعيدة.